بسم الله، السلام عليكم. نبداو الكور ديال الالكتريسيتي بالنسبه للاس 2 للناس اللي كيقراو في لافاك، او لا الكور كونتيني بالناس اللي كيقراو في التكوين المهني. بالنسبه لي كنقرا فيهم بجوج. اولا نبداو الدرس من البدايه. اللي خصك تعرف بان لي زيكزيرسيس ديال الكور كونتيني كيتحطوا عباره عن لي سيركوي، وهاد لي سيركوي كيتكونوا من لي ريزيستانس، من لي كوندونساتور، لي جينيراتور، لي بوبين. يقدروا يجيو كاملين بيهم في نفس السيركوي، وانتينا كيعطيوك تحسب يا اما غادي تحسب ار ايكيفالونس، يا اما غادي تحسب الكورو، يا اما غادي تحسب الطونسيو الى اخره. حنا اولا في هذه الفقره هذه او هذا الفيديو هذا نتعلموا نحسبوا غير ار ايكيفالونس البدايه. يعني اولا نبداو نعرفوا فوقاش نقول بان هاد لي ريزيستونس اللي عندي اون سيري، وفوقاش نقول بان هاد لي ريزيستونس هادو اون باراليل. نشوفوا مثلا عندك هاد ا بي، هاد ا بي فيها الريزيستونس ار 1 وفيها الريزيستونس ار 2. اذا لاحظتي معايا هاد الار 1 والار 2 راهم كيتواجدوا في لا ميم برونش، كيتواجدوا في نفس القطعه ا بي. دونك اذا دخلت هنا واحد الكورو اي راه غادي يدوز في ار 1 في ار 1 وغادي يدوز في ار 2. دونك ار 1 والار 2 كيدوز فيهم نفس الكورو، نفس التيار الكهربائي. هنايا كنقول بان ار 1 اون سيري مع ار 2. فوقاش كنقول بان لي ريزيستونس اون سيري؟ كنقول بان لي ريزيستونس اون سيري في حالات اذا كانوا كيتواجدوا في لا ميم برونش وكيدوز فيهم نفس التيار الكهربائي. دابا كيفاش نحسبوا ار ايكيفالونس ديالو؟ يعني اذا جينا نحسبوا ار ايكيفالونس ديال هاد لا برونش ا بي، شنو كنقصد بار ايكيفالونس؟ كنقصد بار ايكيفالونس يعني المقاومه اللي كاينه من النقطه ا حتى النقطه بي، اللي كنسميها ار ا بي. دونك ار ايكيفالونس كتساوي لي ار واحد بلس ار 2. ار ايكيفالونس ديال لي ريزيستونس اون سيري هما كتساوي المجموع ديال ديك لي ريزيستونس اللي هما اون سيري. هاد لا برونش ا بي فيها جوج ديال لي ريزيستونس اون سيري، دونك ار ايكيفالونس ديالها كتساوي لنا هي ار 1 زائد ار 2. مزيان. نشوفوا هاد لا برونش اخرى سي دي. هاد لا برونش سي دي فيها ثلاثه د لي ريزيستونس ار ا ار بي ار سي. اذا لاحظنا بان ار ا و ار بي و ار سي كيتواجدوا في لا ميم برونش اللي هي سي دي. دونك اذا دخلت واحد الكورو هنايا راه غيدوز هنايا وغيدوز في هاد ار بي وغيدوز في هاد ار سي. مزيان. دونك ار ا ار بي ار سي كيدوز فيها لا ميم كورو وكيتواجدوا في لا ميم برونش. دونك كنقول بان ار ا اون سيري مع ار بي اون سيري مع ار سي. مزيان. دونك ار ايكيفالونس ديالو شنو كيساوي؟ قلت بان ار ايكيفالونس هي المجموع ديال لي ريزيستونس اللي هما اون سيري. مزيان. دونك ار ايكيفالونس كتساوي لنا هي ار ا بلس ار بي بلس ار سي. مزيان. نشوفوا واحد ليكزومبل بسيط باش نفهمو. قالك calculer la résistance équivalence de la branche AB. لا برونش ديالي هي هادي، هي AB ها هي فيها جوج ديال لي ريزيستونس ار واحد و ار جوج. ار واحد كتساوي لي جوج اوم و ار جوج كتساوي لي 4 اوم. الوحده ديال لي ريزيستونس هي الاوم والرمز ديالها هو هذا. مزيان. اذا لاحظنا هنايا غنجبروا ار 1 و ار 2 راهم كيتواجدوا لي في ميم برونش، كيتواجدوا لي في نفس القطعه. عندي قطعه وحده ا بي فيها جوج لي ريزيستونس، الوغ ار واحد راها اون سيري مع ار 2. دونك باش نكالكولي انايا لا ريزيستونس ايكيفالونس ديالها شنو غنقول اون ار 1 اون سيري افيك ار 2، الوغ ار ايكيفالونس كتساوي لي هي ار 1 بلس ار 2. اذا عوضنا بالقيم ديالهم ار واحد عندها جوج الاوم و ار 2 كتساوي لنا 4 ديال الاوم، دونك جوج زائد 4 اللي هي 6 ديال الاوم. وكنكون حسبت ار ايكيفالونس بالنسبه لهاد لا برونش هادي. مزيان. دابا نشوف لا ريزيستونس اون باراليل. فوقاش كنقول بان لي ريزيستونس ديالي اون باراليل؟ مزيان. لي ريزيستونس اون باراليل اذا كانوا كيتواجدوا في قطع مختلفه. مثلا نشوفوا هنايا اذا لاحظتي هاد ار واحد هادي كاينه في هاد القطعه هادي، هاد القطعه هادي، وهاد ار 2 هادي كاينه في هاد القطعه هادي. مزيان. دونك عندي هنايا جوج القطع مربوطين بجوج جهات، مربوطه من هنا مربوطين من هنا ومربوطين من هنا.
مزيان. دونك اذا دخلت انايا واحد الكوغوم هنايا، شنو غيوقع له؟ غيوصل لهاد النقطه، شنو غيوقع؟ غادي يتفرق، النص غيطلع من هنا وغيدوز في اغ واحد، والنص غيهبط من هنا وغيدوز في اغ جوج. دونك اغ واحد كيدوز فيها واحد الكوغو، و اغ جوج كيدوز فيها واحد الكوغو اخر مختلف. مزيان. اذا كانوا كيدوز فيهم الكوغو مختلف، كنقول بان هاد لي ريزيستونس هادو اون باراليل. الوغ ار 1 راه اون باراليل مع ار 2. مزيان. دابا نشوفو كيفاش كنحسبو ار ايكيفالونس. ار ايكيفالونس في حالة اذا كانوا عندي غير جوج ديال لي ريزيستونس، جوج، شنو كنعمل؟ كنطبق القاعده العاديه اللي هي البرودوي سور لا سوم. هنايا مثلا مباشره غنعمل ار ايكيفالونس ديال هاد اب بي هادي كتساوي لي هي ار 1 اون باراليل مع ار 2. ها هي ار 1 اون باراليل مع ار 2. شنو غتساوي؟ غتساوي البرودوي سور لا سوم. الوغ ار واحد ضرب ار 2 على ار واحد زائد ار جوج. مزيان. هادي طريقه باش نحسب ار ايكيفالونس في حاله اذا كانوا عندي غير جوج ديال لي ريزيستونس اون باراليل. دابا نشوفوا اذا كانوا عندي كثر من جوج ديال لي ريزيستونس اون باراليل، يكونوا 3 ولا 4 ولا كثر. نعطيك مثال. مثلا عندك هاد لا برونش اب بي فيها ار ا وفيها ار بي وفيها ار سي. هادو 3 ديال لي ريزيستونس كيفاش عاملين؟ راهم اون باراليل. علاش؟ حيت اذا دخل واحد الكوغوم هنايا غيوصل لهنا، شنو غيوقع له؟ غادي يتفرق، شي غيطلع من هنا وشي غيمشي من هنا وشي غيمشي من هنا. دونك الكوغو اللي كيدوز هنا ماشي هو اللي كيدوز هنا، والكوغو اللي كيدوز هنا ماشي هو اللي كيدوز هنا. دونك في هذه الحاله كنقول بان هاد لي ريزيستونس كيفاش عاملين؟ اون باراليل. مزيان. ار ايكيفالونس ديالهم كيفاش كنحسبوها؟ عندي 3 د لي ريزيستونس، دونك غنستخدم الطريقه ديال المقلوب. مزيان. نشوفوا اولا ار ايكيفالونس هنا في هذه الحاله شنو غتساوي لي؟ غتساوي لي هي ار اب بي، هي الريزيستونس اللي كاينه من هذه النقطه حتى لهذه النقطه. مزيان. كتساوي لي هي ار ا اون باراليل مع ار بي اون باراليل مع ار سي. وغنرجع نسطر وغنعمل المقلوب. دونك واحد على ار ايكيفالونس شنو غادي تساوي لي؟ غتساوي لي واحد على هاد الريزيستونس زائد واحد على هاد الريزيستونس زائد واحد على هاد الريزيستونس. دونك كتساوي لي واحد على ار ا زائد واحد على ار بي زائد واحد على ار سي. مفهوم؟ وديك الساعه شنو كنعمل؟ ديك الساعه كنمشي كنوحد المقام وغتخرج لي واحد النتيجه وكنعمل المقلوب ديك النتيجه. علاش؟ حيت انا خصني ار ايكيفالونس، ما خصنيش واحد على ار ايكيفالونس. مزيان. نعملوا واحد الاكزامبل باش نفهموا. اكزامبل مثلا بالنسبه غير لجوج ديال لي ريزيستونس اون باراليل. نشوفوا اكزامبل واحد. مثلا عندي ا بي فيه دو ريزيستونس ار 1 و ار 2. هاد لي ريزيستونس راهم اون باراليل. علاش؟ حيت قلنا الكوغو اللي كيدوز فيهم مختلف. يعني اذا دخل واحد الكوغوم هنا راه غادي يتفرق، واحد اي واحد مثلا غدوز من هنا و اي جوج غدوز من هنا. دونك اي واحد راه ما كتساويش اي جوج. علاش ما كتساويش اي جوج؟ حيت يقدر تكون حيت على حسب لا فالور اللي كاينه ديال هاد المقاومه هادي. هاد لا فالور تقدر تكون كتخالف هاد لا فالور هادي. احنا غنشوفوا. عندك مثلا هاد ار 1 هادي كتساوي لي 3 اوم، وهاد ار جوج هادي كتساوي لي 10. هما عطاوها لنا، انا عطيتها من راسي. مزيان. قال لك كالكيلي لا ريزيستونس ايكيفالونت ار اب بي، يعني غتكالكولي لا ريزيستونس ايكيفالونت اللي كاينه هنايا. مباشره غتعمل ار اب بي شنو كتساوي لي؟ كتساوي لنا ار ايكيفالونس كتساوي لي عندي جوج ديال لي ريزيستونس اون باراليل. الو غنطبق القاعده العاديه لو برودوي سور لا سوم. غنعمل هي ار واحد فوا ار جوج، ها هي ار واحد فوا ار جوج على ار واحد زائد ار جوج، وغنعوض بالقيم ديالهم. ار واحد شحال عندي؟ كتساوي لي 3 اوم، ها هي، ضرب ار جوج شحال هي؟ 10 اوم، ها هي. ار واحد زائد ار جوج هي 3 زائد 10. دونك إذا غنحسب 3 في 10 هي 30، 3 زائد 10 هي 13. 30 على 13 إذا حسبناها غتجينا 2.30 أوم. مزيان. دابا حسبنا ار ايكيفالونس بالنسبة لهاد السيركوي هادي. نشوفو هاد ليكزومبل جوج
اللي فيه 3 ديال لي ريزيستونس اون باراليل. كيفاش غنحسبوها؟ تقدر يكون عندك 3 ولا 4 ولا 5، يعني كتبقى نفس الطريقه. مزيان، عندك هاد ابي هادي، عندك اغ 1 اون باراليل مع اغ 2 اون باراليل مع اغ 3. راهم هادو اون باراليل. علاش؟ حيت الكورون اللي كيدوز في اغ 1 ماشي هو اللي كيدوز في اغ 2 ماشي هو اللي كيدوز في اغ 3. حيت اذا دخل واحد الكورون هنايا راه غيوصل لهاد النقطه هادي غادي يتفرق، النص غيمشي من هنا والنص غيمشي من هنا، وعاود غيوصل لهنا غيتفرق، شي غيمشي من هنا وشي غيمشي من هنا. واش فهمتوني؟ دونك الكورون اللي كيدوز في اغ واحد راه ماشي هو الكورون اللي كيدوز في اغ جوج، والكورون اللي كيدوز في اغ جوج ماشي هو الكورون اللي كيدوز في اغ 3. باش نفهمو وصافي. مزيان، عطاونا اغ 1 كتساوي لي اغ 2 كتساوي لي 4 ديال الاوم، وعطاونا اغ 3 كتساوي لي 6 ديال الاوم. مزيان، دابا قال لك السؤال كالكيلي اغ ايكيفالونس. نتينا غتجي مباشره غتعمل له اغ ايكيفالونس كتساوي اغ واحد اون باراليل مع اغ جوج اون باراليل مع اغ 3، حيت عندك 3 ديال لي ريزيستونس اون باراليل. وغتجي تستخدم الطريقه ديال المقلوب. دونك غتعمل واحد على اغ ايكيفالونس كتساوي لنا واحد على اغ 1 زائد واحد على اغ 2 زائد واحد على اغ 3. مزيان، وكنعوضو بالقيم ديالهم. عندك واحد على 4. علاش؟ عندك اغ واحد شحال كتساوي؟ اغ واحد راه كتساوي 4 د الأوم، ها هي واحد على 4. اغ جوج كتساوي 4 د الأوم، ها هي واحد على 4. زائد اغ 3 كتساوي 6 د الأوم، ها هي. عندك هنا 4 وهنا 4، دونك كنحتفظوا بنفس المقام وكنجمعوا البسط. الوغ شنو غترجع لي؟ غترجع لي واحد على اغ ايكيفالونس كتساوي هذا مع هذا، كنحتفظوا بالمقام اللي هو 4 وكنجمعوا البسط. الوغ 4 وواحد زائد واحد هي جوج، الوغ جوج على 4 زائد واحد على 6. مزيان، دابا غنمشيو نوحدو المقام من هذا. كتساوي لي، اذا ما عرفتيش توحد المقام، ما عرفتيش تجبر واحد المقام موحد، شنو غتعمل؟ غتضرب المقام في المقام. الوغ غتضرب 4 في 6. مزيان، ها هي 4 في 6. شوف 4 فاش ضربتيها في 6، دونك حتى العدد اللي فوق 4 غادي تضربو في 6، دونك هي جوج فوا 6. مزيان، وغنعمل الاقواس زائد هاد 6 فاش ضربتيها 6 ضربتيها في 4، ها هي 6 ضربتيها في هاد 4، دونك حتى هاد واحد اللي فوق 6 غادي تضربو في 4 زائد واحد ضرب 4. مزيان، وغنحسبو. اذا حسبتي غتجيك هنايا 16 على 24. 16 على 24. مزيان، هادي واحد على اغ ايكيفالونس اللي كتساوي لي 16 على 24. انا شنو خصني؟ انا خصني اغ ايكيفالونس. الو غادي نقلبها، غنعمل اغ ايكيفالونس شنو كتساوي لي؟ كتساوي لي 24 على 16. 24 على 16 من بعد الاختزال غترجع لي 3 على 2، دونك 3 على 2 شحال كتساوي؟ كتساوي لي هي 1.5 اوم. هانتينا حسبتي اغ ايكيفالونس بالنسبه لهاد ليكزومبل هذايا. ساهل. دابا غنشوفوا لي زيكزيرسيس، واحد ليكزيرسيس باش نفهموا. هاد ليكزيرسيس هذا فيه الاون سيري والاون باراليل مخلطين، يعني مونتاج ميكس. مزيان، قال لك كالكيلي اغ ايكيفالونس دو مونتاج سويفونت. هذا هو المونتاج ديالك، عندك اغ 1 اغ 2 اغ 3 اغ 4. مزيان، وعطاوك المعلومات. قال لك اغ 1 كيساوي لي اغ 3 كتساوي 10 د الأوم، و اغ 2 كتساوي له اغ 4 كتساوي لي 5 د الأوم. مزيان، كيفاش غادي تعمل لا ريبونس الجواب؟ غتفترض نتينا عندك نبداو هاد السيركوي هادي غتبسطها. عندك هنايا اغ 2 و اغ 3 كيفاش عاملين؟ راهم باينه اون باراليل، حيت راني شرحت كيفاش كنبينوا بانهم اون باراليل. مزيان، هاد اغ 2 و اغ 3 غادي نعوضهم بواحد الريزيستونس وحده اللي كتجمعهم بجوج بيهم، ماشي زعما هادي بلس هادي، لا، يعني هادي اون باراليل مع هادي. انا غادي نفترض مثلا اغ ا، ها هي اون بوز اغ ا كتساوي لي اغ 2 اون باراليل مع اغ 3، وغنمشي نحسب هاد اغ ا شحال كتساوي. اغ ا شنو كتساوي لي؟ عندي جوج د لا ريزيستونس اون باراليل، الوغ البرودوي سيغ لا سوم. الوغ غنعمل اغ 2 فوا اغ 3، هاد اغ 2 فوا اغ 3 على اغ 2 زائد اغ 3، وغنعوض بالقيم ديالهم. عندي اغ 2 هي 5، اغ 3 هي 10 على 5 زائد 10 غتجيني 50 على 15. من بعد الاختزال كترجع لي 10 على 3 كتساوي لي 3.33 اوم.
انا يلا حسب دابا اغ ا مزيان. دابا هاد اغ 2 و اغ 3 غادي نعوضهم باغ ا. الو غترجع لي السيركوي ديالي بهذا الشكل هذا، يعني غادي رجع لي اغ واحد اغ ا و اغ 4. اذا لاحظتي دابا عندك 3 ديال لي ريزيستونس اون سيري، راه شرحنا كيفاش زعما اون سيري. مزيان، مباشره غنعمل اغ ايكيفالونس كتساوي لنا هي اغ ا بي، كتساوي لي لا سوم ديك لي ريزيستونس اللي هما اون باراليل. الوغ كتساوي لي اغ واحد زائد اغ ا زائد اغ 4، وغنعوض بالقيم ديالهم. اغ ايكيفالونس كتساوي لي 10 زائد اغ ا راه جبرناها هي 3.33، الوغ زائد 3.33 زائد اغ 4 اللي كتساوي لي 5 اوم. ها هي اغ 4 كتساوي لي 5 اوم، وكنحسب كنجبر اغ ايكيفالونس كتساوي لي 18.33. كنتمنى يكون هادشي مفهوم.